سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديده. Donc on se retrouve اليوم dans un nouveau vlog و directement من la cuisine. راني حندير بصل وطوماطيش. Donc قليت البصل ديالي مع الزيت، الملح، فلفل كحل وشوية فلفل عكري، وراح نزيد شوية توم نرحيه لداخل. ولهيكا درت الماء يغلي، راح ندير المقارون. Donc voilà un petit repas كيما نقولوا في الصيوفي، الواحد il vaut mieux يدير tout simplement الاخرين les salades، تشكشوكات، كاين salade de pâtes، salade de riz، salade تاع البطاطا et cetera. ماكلة ماكلة ماكلة. كما شفتوا البنات، نحينا كامل الخزانة، démonté ناها وعاودنا monté ناها لهنا. Donc غير انا و monsieur vraiment راني claquée. D'ailleurs انا عاونت برك كيما نقولوا، le plus gros هو اللي دارو et مازال ما كملناش. من فوق راح يشيلها واحد les attaches باش نديروهم لها من الداخل. عباكم هاد le type تاع هاد le matériau هذايا MDF ولا tout ce qui هكايا، c'est à éviter الواحد يشريها parce que une fois démonté وها c'est bon، elle est foutue malheureusement. حنا هاد la chambre شريناها في زواجنا، ça fait des années، donc on l'avait payée très cher à l'époque، ça fait تغيضنا. Bon، on voulait pas la changer، en même temps on l'aime bien كيما نقولوا. Bref، donc من العشية je sais pas est-ce que حنكملو complètement le montage. Normalement oui، normalement يكمل le montage ديالها complètement، ومن بعد باش نعاود نرجع الحوايج parce que الحوايج راهم partout دوكا، في la chambre تاع ادريس، في الصالون، partout. Et qu'est-ce que j'allais vous dire، دوك راح ندير un petit goûter ليا انا parce que راح نتصرع. C'est bon، ادريس ناض من la sieste، il a pris son petit lait، وانا نروح ندير un petit jus تاع الخوخ، عندي الخوخ بزيادة، avec je sais pas une tartine، نغلي حبه ولاد الدجاج. L'énergie، je vais manger tout ce qu'il y a dans la cuisine باش نعاود نرفد روحي parce que là راني en mode HS. Les filles، les attaches finalement ما حبوش يشدوا، donc il a eu du mal à le faire. غدوه ان شاء الله باش نكملوا الخزانة ونعاود ن placer كامل الحوايج ديالي هام اللي تشوفوا فيهم. Je vais quand même essayer de trier، ما نعاودش ندير كلش داخل الخزانة ديالي. وبيت ادريس on a libéré de l'espace parce que هاد الخزانة كانت ضيقه beaucoup d'espace في بيت ادريس، donc دوكا تولي عنده une vraie chambre. و même بيتو elle a besoin aussi de travaux، encore des travaux. Vraiment le mur اللي كان مور الخزانة راهو كامل معمر ب l'humidité et cetera. سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo. Donc راح تكون un vlog comme d'habitude. Je vous prends directement dans la cuisine parce que انا حندير la pâte à pizza ديالي، donc قلت je vais filmer tout ça. Bref, alors انا نستعمل la farine، شوية la levure boulangère، زيت زيتون شويه، خلي يلعب الدور تاع le rond، يلعب الدور تاع محسن غذائي، والملح. Allons. Le noir، هنا تحصلنا البنات على une pâte كما راكم تشوفوا تكون bien طرية و bien lisse. نخليها se repose، ماشي لازم تعجنوها vraiment bien، اعجنوها لموها bien وخلوها elle se repose، ومن بعد باش تولوا ليها. Alors la sauce tomate ديالي البنات راح نديرها bien consistante، donc voilà، ندير فيها زوج حبات طوماطيش، ندير فيها حبه زروديه نربيها bien، وحبيبه بصله vraiment صغيرة هكذا، une petite échalote، وندير لها زوج سنينات توم. Donc راح نقشر كلش، je râpe tout في الاخر تاعي في ال récipient، ومن بعد نكمل la préparation. كان كانت une pincée تاع سكر باش تروح لي l'acidité تاع الطوماطيش. Donc راح نغطي عليها، même si زروديه لهنايا c'est le travail qu'elle fait، donc نحي كامل l'acidité تاع الطوماطيش parce que هي حلوه. Donc راح نغطي عليها نخليها طيب غير بعقلها، ومن بعد نمرق légèrement وندير لها طوماطيش تاع البايط، une cuillère à soupe maximum، on va dire une grosse cuillère à café، ما نديرش une cuillère à soupe. Bref، donc voilà، نخليها طيب ومن بعد كي نكملها complètement نعاود نولي لكم ان شاء الله pour le dressage. Alors البنات، واخيرا كملنا le montage تاع الخزانه. Ça a pris du temps et vraiment c'était pas évident parce que voilà، هاد le genre de تاع خزاين واعرين باش تعاود تركبوهم. Bref، دوك انا مسحت لها كامل الغبار encore une fois، pourtant كنت مسحتهم بصح عاودوا تعمروا، وراح نسقمها نعمرها ونرجع كل حاجة لبلاصتها. Les mésaventures de كاينه، شوفوا لي هيكا كنت نسقم كيما شفتوا في les images، من بعد طاحت لي هاد l'étagère، donc du coup عاود نحيت كامل كان فوقها، خليتها لتما كي يجي هو يعاود يبلاصي لي des trucs، des vis ولا je sais pas quoi. Bref، côté تاعي كامل كملتو، في الوسط عاود جبت كلش، ومن هنايا تليقات نشفولي، غسلتهم bien sûr، عاود نبلاصيهم كامل، نحط les affaires. Donc هنايا عندي هاد les deux فيهم les affaires تاع مسيو، ومن بعد الفوقا c'est tout ce qui est literie، donc les ors et compagnie. هنا عندي deux grandes malles حاطه فيهم الاخرين les vêtements de grossesse و quelques vêtements تاع ادريس normalement كي كان صغير، كان nourrisson. المهم des trucs que j'utilise plus، donc نحطهم لهنا الفوقا. هاد les grosses malles نوريهم لكم، بزاف شابين. Voilà، هادو ما كنت شريتهم من رويبه، ça fait 2 ولا 3 ans و j'adore. Donc انا نكمل شغلي البنات ومن بعد نعاود نولي لكم باش نوري لكم le résultat final. Donc نعاودو نبلاصيو تانيك les portes et compagnie. Mais ça va, نقص déjà كي رجعت هذوما تاع الوسط شحال تقال parce que تاع تصدرتي tout ça. Donc كي رجعتهم وهادوك تاع الشتا الفوقا et tout, c'est déjà pas mal, الحمد لله. Résultat final, تهنينا enfin عندنا الخزانة ديالنا في بيتنا. Donc qu'est-ce que je vais faire دوكا؟ راح نحي كامل هذوك les stickers تاع ادريس parce que كانت في بيتو, donc كان يلعب بها et tout. C'est plein de traces de doigts et compagnie, en plus الغبار, tout ça. Donc je vais la nettoyer من الفوق للتحت parce que هذا c'est un miroir وهادو ما شغل c'est glacé, donc c'est des vitres, يبان كلش فيهم. Donc je vais tout nettoyer. Concernant la tête de lit البنات, طبعا نحينا لها هذوك les gros trucs اللي كانوا لهنا. Je sais pas ce que شفيتو عليهم, c'est des كيما هادوما, استناو, كيما هادوما les trucs en bois خشان وثقال, كانوا ياخذوا بزاف بزاف بلاصة. Donc هكذايا عندنا une petite tête de lit, pardon, vraiment شابه et الحمد لله, ça avance bien. Toujours pas de papier peint par contre. Mais bientôt, إن شاء الله, bientôt, restez branchés. Les prochains vlogs, إن شاء الله, il y aura un petit changement radical. Alors البنات, هذا وين كملت كامل الخزانة كيما وريت لكم, نقيتها من فوق لتحت ومن بعد درت لهاد la chambre تاع ادريس. Donc كيف كيف خملتها, خملت شوية les jouets, ما تبان لكمش مخمله mais راهي مخمله. En fait, regardez, حطيت كامل les jouets في ال côté, مازال كاين la table de nuit ديالي لهنا et cetera. سقمت البيرو ديالي, mais دوكا يحيولي البيرو تاع ادريس. على كل حال j'ai plus de place في la chambre تاعي, donc j'ai tout rangé, سييت نخمل كلش وراح نخليكم لهنا. Désolée, ال vlog تاع البارح وتاع اليوم يدوروا غير على الخزانة, y a pas eu d'autre contenu parce que الله غالب راني كيما نقولوا هاد اليامات راني ولاتي غير بها. Mais ان شاء الله غدوه ان شاء الله y aura d'autres choses qui vont peut-être vous intéresser باذن الله. راح ندير شوية سباغيتي, قعدت لي la sauce tomate تاع la pizza اللي درتها لكم في الفطور, اللي درتها في الفطور, pardon, تلفت لي الهضرة خلاص. Donc ندير سباغيتي مع هذيك la sauce tomate et c'est bon, يطلع النهار الحمد لله. Donc je vous embrasse très fort, نقول لكم تهلاو في روحتكم في الناس تحبوهم, et à bientôt ان شاء الله, à demain pour un prochain vlog.